السلام عليكم الفاميلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. هنايا جيت نصاوب معكم flan royal البنات، اللي كيجي يعجب الكل شيء، وبزاف ديال البنات اللي هضروا عندي في الانستغرام اللي حطيته زعما كي كندير له. هو ساهل البنات، وهاد سميتو هاد sauce caramel كتكون معاه. هنايا درت 1 لتر ديال الحليب البنات. كاين واحد les sachets اللي كيكون فيهم نص لتر ديال الحليب، وانا كنفضل ديما كناخذ sachet اللي فيه لتر ديال الحليب. هنايا البنات الحليب بارد، كبيت عليه ال sachet directement وبقيت كنحركو حتى غلا شوية وطبخ شوية وصافي، سديت عليه وكبيتو في ال moule كيف شفتو. وهنايا résultat البنات درتو مع les fruits. هادشي البنات درتو في الخدمة حيت كانت وحده سالات الخدمة ودرنا عليها هادشي surprise، وجدنا ليها الماكلة المغربيه. تعرفوا الحداقه المغربية ماشي بحالهم هما، راكو عارفين حنايا. هنايا كنا وجدنا مع les collègues ديالي، وجدنا لهم la salade، وجدنا الدجاج خليناه ليلة كاملة هو في الشرموله ديالو وطيبناه في الفران. المهم داكشي كان متول وعجب ليهم بزاف. et voilà البنات، هادشي اللي كاين. ومن بعد ان شاء الله غنشارك معكم la soirée اللي كانت البارح، اللي دارتها نظمتها لياليهم وزينب vlog ورباب شانيل، اللي كانت مزيونه. الصراحة دوزنا ليلة زوينة وفرحنا وضحكنا مع البنات. مهم كانت ليلة زوينة البنات. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجب لكم البنات وفرجه ممتعه. وهنايا البنات كيف كتشوفوا وجدنا راسنا انا واختي. صراحة جيت من الخدمه، كنت لبست غير جلابه ومشيت. وهاد la salle البنات صغيرة، وكنا شي 60 ديال البنات، ودوزنا la soirée صراحة زوينه، شطحنا وفوجنا وضحكنا مع البنات. زعما مرة مرة هكا بنادم يتجمع مع صحاباتو، يفوج مع راسو، علاش لا. نتمنى ان شاء الله البنات حتى نتوما تشاركونا في شي حفلة ان شاء الله تكون اللي غتكون ماجيني ان شاء الله. et voilà البنات، هادشي اللي كاين، ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجب لكم. وكنشكر لياليهم وزينب vlog ورباب شانيل على هاد السهرة اللي تجمعنا فيها وضحكنا وفرحنا. et voilà البنات، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجب لكم وفرجه ممتعة. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غنقول لكم بسلامه من دابا. لا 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 لا، ما تخافيش، c'est bon. ياخد التليفون ديالنا دابا. اوبا. وانايا البنات، كيف كتشوفوا، درنا الحنة الغزالة رباب، حيت راها حامله تبارك الله، والله يفك وحيلها على خير ان شاء الله يا ربي. وزيانه حنان اللي زينت لها، لبست لها القفطان وصوبت لها. المهم البنات، voilà، هادشي اللي كاين، ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجب لكم وفرجه ممتعة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.